حقق المغرب تأهلا تاريخيا لنهائي كأس العرب 2025 بعد فوزه الكبير على الإمارات ب3 أهداف مقابل 0 في نصف النهائي على ملعب خليفة الدولي. أسود الأطلس بدأوا المباراة بتركيز عال وافتتحوا التسجيل في الدقيقة 28 عن طريق كريم البركاوي بعد هجمة منظمة، وفي الشوط الثاني عزز أشرف المهداوي النتيجة بهدف ثاني في الدقيقة 83 قبل أن يختتم عبد الرزاق حمد الله مهرجان الأهداف في الوقت بدل الضائع، مؤكدا تفوق المغرب وحسم بطاقة النهائي. وسيواجه المغرب في النهائي الفائز من مباراة السعودية والأردن يوم الخميس 18 دجنبر الجاري على الساعة 5 مساء.